صباح الخير، صباح النور، صباح الورد، صباح الياسمين، صباح التيسير. خواتاتي لاباس عليكم بخير؟ واكيد مغاديش ننسى حتى خوتي حتى هما اللي كيدعموني وكيشوفوا لي الفيديوهات. كنقول لكم شكرا لكم خواتاتي خوتي. الله يجازيكم بخير والله يديمكم على راسي ان شاء الله يا ربي. اليوم كما كتشوفوا خوتي خواتاتي غنشارك معكم واحد الغديوه ديالي. خواتاتي اللي كيقولوا لي خديجه شاركي معنا اي حاجه، فانا اكيد باغا نشارك معكم اليوم الغديوه ديالي. بزاف ديال خواتاتي كيقولوا لي حنا ما كنشبعوش منك بغيناك تشاركي معنا الفطور الغدا حياتك كلها. فاكيد انا راك باغا نشارك معكم حياتي كلها. انتم كنحس بكم خوتي خواتاتي. اول حاجه خوتي خواتاتي هنا عندي الكوكوت، كندير فيها البصله مشلضه بحال هكا، وكندير فيها هاد الدجاج هذا، وكندير فيها القرنفل غير 7 الحبات بحال هكا ولا 8 ديال القرنفل. وعندي العطريه هذه ديال البايلا، وعندي هنا الكاري، وعندي هنا الخرقوم عرق، وعندي هنا سكينجبير. صافي هذه هي العطريه اللي غادا ندير فيه. وهنا خواتاتي خوتي كما كتشوفوا كنضيف الزيت مع البصله والدجاج باش يتقلاو. غادا نديرهم فوق البوطه وغادا نضيف عليهم العطريه. صراحه كيجي زوين بزاف بزاف هذا الروز. العطريه راكم عارفين كما قلت لكم. هنا الخرقوم، هنا غير شويه ديال سكينجبير لحقاش انا الدجاج غاسله بسكينجبير. وعندي هنا القرنفل، عندي هنا البنات بالنسبه للقرنفل غنحسب لكم شحال كاينين 8 ديال الحبات ديال القرنفل. وكاين هنا عندي هاد العطريه هذه ديال بايلا، كتجي زوينه بزاف كتبنن الروز، كيجي زوين بزاف بزاف صراحه كتبننو بزاف بزاف. وعندي هنا الكاري، يعني كاع الاخوات راه عارفين ان الكاري كيجي بنين بزاف بزاف في الروز، كيعطي واحد المذاق واعر. عندي هنا كنضيف قياس معلقه ديال الكاري باش كيعطيه داك البنه ديالو، كتجي بنين البنات كيجي بنين بزاف بزاف. المهم اخوتي خواتاتي هذا الدجاج هذا غادي يطيب غير في هاد البصيله هذه. انا عندي هنا قياس 4.5 ديال الروز. درت ليه البصله. المهم نتوما قد ما زدتوا الروز قد ما كتزيدوا البصله، يعني قد ما زدتوا البصله راه مزيان كتبننوا. صافي اخوتي خواتاتي كيجي بنين بزاف بزاف. اللي ذاقوا عندكم غادي يعجبونا. الدراري راه كيحماقوا عليه، راه يعني جانا كيسمعوني غنديروا كيفرحوا بزاف بزاف. المهم اخوتي بالنسبه الروز اللي غادا ندير، باغا نشارك معكم الطريقه كيفاش كندير ليه. المهم بما يطيب الدجاج غنشارك معكم الروز. وهنا خواتاتي كما كتشوفوا صافي درت الدجاج كيطيب، طلع منه واحد الريحه غزاله غزاله البنات. صراحه فن كيجي هذا الروز هذا. راكم عارفين الكاري داك المذاق اللي كيعطي في الروز وفي الدجاج كيعطي مذاق واعر. بالنسبه للروز اخواتاتي عندي هنا 4.5 ديال الروز كلاصي، نقيته مزيان ودرتو هنا في الماء، درتو شي ساعه ونص وانا دايره في الماء. المهم قبل ما يطيب ليا الدجاج، يعني يقرب الدجاج يطيب ليا، غادا نصفي هذا الروز هذا. صافي خواتاتي وغنضيفو هنا. غنشارك معكم كيفاش غندير ليه. وهنا خواتاتي صافي كما شفتوا الروز راه درتو كيتصفى. وهنا بغيت نشارك معكم الفطور ديالي. انا راه ما كنفطرش في الصباح، ما كنشرب لا اتاي لا قهوه لا حليب لا والو خواتاتي. كنوض في الصباح كنشرب واحد الكاس الماء دافي كبير، كنشربو هو الاول. كنبقى واحد ساعتين عاد باش كنشد خياره بحال هكا خواتاتي، وكنقيها من القشره ديالها وكنقطعها طريفات وكناكلها. هاد الطريقه هذه راه هناتني بزاف، يعني من القولون. زوينه زوينه بزاف هاد الطريقه خواتاتي. راكم عارفين ان المهيجات يعني اتاي القهوه داكشي كلشي كيهيجوا القولون. داكشي علاش وليت كناكل الخيار وليت بخير الحمد لله. وصراحه يعني لقيت عليه راحتي. داكشي قلت نشاركو معكم. وبالنسبه للاخوات اللي غيقولوا لي خديجه دير الرز في الغداء، خديجه دير شويه ديال الدجاج، فراكم عارفين الدراري ملي كيكونوا باقيين صغار راه احنا كنسيطروا عليهم ماشي مشكل. ماشي من كيكبروا كيوليو هما باغيين يتحكموا فينا، لا بغيت هادي ما بغيتش هادي. يعني وليداتي باقيين صغار ماشي مشكل اللي درتها ليهم كتكون هي هذيك. واخا نديروا مع البنات غير البطبوط، مره نديروا مسمن شحمه، مره نديروا مسمن غدا وعشاء. راكم عارفين راه حنا كابرين في ديورنا بحال هكا، راه حنا ولاد الناس دراوش كابرين في ديورنا
ديورنا بحال هكا، يعني كنقبلوا باللي كاين، كنا مع وليدينا عارفين الوضعيه وداكشي الدنيا هانيه باش ما كان كنعمروا الكريشه وصافي خواتاتي. المهم بالنسبه للروز هنا يعني درت واحد شويه ديال الزيت وغندوز فيه هذا الروز هذا، لحقاش بهذه الطريقه هذه الروز ما كيتحل، يعني شحال نقول لكم ما كيتعجنش ليا في الطياب. هاد الطريقه هذه كتخلي الروز شاد الفورمه ديالو. صافي خواتاتي غادي ندوزوه هنا حتى يولي اللون ديالو ذهبي، وانا كنحرك، درت غير شويه ديال الزيت ماشي بزاف. وهنا خواتاتي كما كتشوفوا ها هو الروز بعد ما ذهب ليا اللون ديالو، شتو كيولي اللون ديالو صفر. كنضيفوه هنا في الكوكوت، كنضيفوا هاد الزويته هذه في كوكوت مع ديك البصيله، ما كنضيف لا ما لا والو. يعني هاد الطريقه هذه خواتاتي رانا كنقولها لكم بالنسبه للاخوات المبتدئات اللي شافوا الفيديو ديالي اول مره، يعني ما كيعرفوش الطريقه ديال الطياب ديال الروز، راه غادي يشوفوا هاد الطريقه. حتى انا راه ما كنتش كنعرف، وقلت مادام درتها نشاركها مع الاخوات ديالي اللي كيطلبوا مني نشارك معهم اي حاجه. صافي هنا كندوز داك الزيت، داك الزيت بديت كندوز داك الروز قولي خديجه ما كتلفتي. المهم كندوز داك الروز في الزيت، كنخليه يشرب ديك الزويته. صافي وهو فوق العافيه. صافي خواتاتي كما كتشوفوا باش يشرب ديك الزويته. وهنا كنضيف الماء، راكم عارفين كل جبانيه ديال الروز فيها 2 جبانيات ديال الماء، انا ما كانش عندي جبانيه، كانت عندي يعني قل. صافي هذا هو القياس ديالي ديال الماء اللي خاصني ندير ليه. وهنا خواتاتي الرز ديالي بعد ما طاب كيجي معزول حبه على حبه، والمذاق ما نقولش لكم كيجي غزال غزال. قولي خديجه التقديم. خواتاتي راكم عارفين اليوم رانا زربانه نيضه الصباح، وعلي مشي يجيب لي الدراري من المدرسه باش يغديهم، بغا نتغداو بكري، باغا نمشي اليوم مازال عند مروض السيد اللي دار لي الترويض، لحقاش بزاف ديال الاخوات طلبوا مني قال لي خديجه اختي شاركي معنا السيد فين كاين التليفون ديالو ولا الادريسه ديالو. انا اليوم ان شاء الله راه عيطت ليه البارح في الليل لحقاش خاصني نمشي عنده، لان خواتاتي كما كتشوفوا راه انا مشيت عنده 2 اللي داز، 2 اللي داز الاربعه ما كانش خدام، الجمعه ما كانش خدام واثنين ما كانش خدام. يلا اليوم الاربعاء غادا نمشي عنده. عيطت ليه مع الصباح، قلت له علي شارجي الصباح التليفون مع 8 ديال الصباح شارجه ليا. عيطت ليه قلت ليه راه انا البارح في الليل كنعيط لك والتليفون ديالك ما عرفتش واش عليه الضغط ولا مالو، قال لي راه كان عليه الضغط. قلت ليه المهم قلت ليه راه انا كنعيط لك وحتى مشى ليا الصولد، قلت ليه واش نجي اليوم، قال لي ماشي مشكل غير جي يكون خير. المهم خواتاتي خوتي قالت لي معاش كتسالي، قال لي كنسالي مع 4:30. المهم اخوات اللي سولوني راه السيد كيدير نهار الاثنين والاربعاء والجمعه كيدير العيالات، ونهار الثلاث والخميس والسبت كيدير الرجال، يعني هذه كمعلومه لاخواتي. صافي دابا غادي نغدي وليداتي وغادي نمشي عنده وغادي ندي لي زار، لحقاش ديك المره اللي دازت راكم عارفين اخواتاتي راني ما ديتش لي زار معايا، خديت غير واحد الثوب يعني ثوب صغير ما غطانيش. دابا انا غندي معايا لي زار درتو في الساشيه باش ما ننساش، ودرتو فوق الكرسي حدا الباب باش ما ننساش اخواتاتي. صافي دابا غادي يجيو الدراري كما قلت لهم غنتغداو وغادا نمشي عندو، غنمشيو نشدو غير الطوبيس باش نمشيو عنده. المهم خواتاتي وانا غنشارك معكم فين كاين، وغنشارك معكم العنوان ديالو، ونشارك معكم اي حاجه باش توصلوا لي، وخليكم معايا. خواتاتي كما كتشوفوا انا دابا راه عند السيد اللي كيدير الترويض. يلا جينا ونسمعوا صوته ان شاء الله غنتسنى على حسب النوبه ديالي. خليكم معايا. علي الله يجازيك بخير اخويا. علي مسكين مشى الدراري داهم ليا الربيع الهيها، شتو الربيع البنات داهم ليا الهيها وخلاني باش ندخل عند السيد. وحاجه وحده بالنسبه للرونديفو راه انا ما شديتوش البارح في الليل، قلت لها علي قلت لي شارجي لي 20 درهم، شارجي لي غير 10 دراهم. بقيت كنعيط ليه وفات بوكال شداتني شحال من خطره صافي وسالي لي الصولد. هو قلتها لي قلت لي راه البارح ما شدش لي التليفون، هو يقول لي عودي فوتي العشرة ديك العشرة وثلث ولا هذه، قال لي عاد باش عيطي داكشي اللي غنولي ندير مع ديك العشرة وثلث ان شاء الله. واش حاجه غنولي نعيط ليه. وحاجه وحده بالنسبه للناس والله يتر خواتاتي الناس لداخل كانوا جايين هازينهم في شحال وحده كتعاود لي في ليزار هازينهم ما كيتحركوش، والحمد لله ولاو لاباس. وحاجه وحده قلت لي على حساب وجهي
وجهي حيت هنا كيهرب ليا كما كتشوفوا، كيبان لكم بحال العوج. لا راه كان البرد خلى ليا راسي وضرب ليا وجهي هاد الجهه هادي. قلتها لي قلت ليه راه وجهي كيهرب ليا، فمي كيهرب ليا. قال لي هاد المره جي عندي بلا فطور حتى تكملي هاد الحصص هادو ديال ظهرك. قال لي ظهرك راه ولا شويه. المهم الحمد لله حتى انا حسيت براسي وليت لاباس الحمد لله والشكر لله. قال لي المره الجايه جي، قال لي المهم تكملي ظهرك وجي بلا فطور وان شاء الله باش يعالج ليا هاد الجهه هادي. المهم اخوتي خواتاتي انا غنشارك معكم فين كاين هاد السيد المحل ديالو. غنوريكم فين. راه هو في الغفران. غنوريكم الطاكسيات. الطاكسي حنا ركبنا فيه من حدا بلانيت هاوس، طاكسي بيض. المهم راه كاين الطاكسيات من الطريق مديونه، كاين الطاكسيات من شارع الجولان. الناس اللي كيعرفوا يعني راه عارفين شارع الجولان فين كاين الطريق مديونه. حنا خدينا طاكسي بيض من حدا بلانيت هاوس. جينا في الطوبيس وخدينا الطاكسي حدا بلانيت هاوس صافي. والطاكسي بيض كيجيب 5 دراهم حتى لعندو هنا من حدا بلانيت هاوس. المهم هو كاين في الغفران. كتقول لهم الطاكسيات كتقول لهم السيد اللي كيعالج، قول لهم حيت هما ما كيعرفوش انه السيد بالدبلومات، كيقولوا انه غير الكواي. المهم نتوما قولوا لي السيد اللي كيعالج الفداع، اللي كيعالج الظهر ولا شي حاجه بحال هكا، غيقولوا لكم غينعتوه لكم. المهم انا غنوريكم فين هو. راه حدا قيصريه الهراويين ياك علي؟ حدا قيصريه الهراويين. وقولوا لهم الطاكسيات غير قيصريه الهراويين صافي. كتدخلوا مع القيصريه. راه القيصريه باش نعت لكم، راه القيصريه هذيك البيضه هذيك هي قيصريه الهراويين. هذيك هي الدخله من تما كيحطكم الطاكسي الهيها. شوفوا البنات ها انتم الهيها راه فين كاين داك الشجر الهيها تما كيحطكم الطاكسي وكتدخلوا مع هاد الزنيقه هذه صافي. وكاينه قيصريه الهراويين. كاينه حاجه اخرى. الا جاي بنادم بحال جاي للغفران غير كتفوتوا لا بريغاد راه هي على اليسار ديال الجندارم. الزنقه الاولى يدخل معاها بنادم على اليسار. راه كاين حداه لي جوندارم. هو حدا لي جوندارم راه كاين هذا ديالهم. غير يفوت الرون بوان يفوت الرون بوان ديال طريق الهراويين. كاين الجندرموري على اليسار. يدخل الزنقه الاولى كاينه قهوه ديال البسمه راه هي قهوه البسمه. اييه زيد شويه واحد 100 متر وهو على اليمين. المهم الناس اللي ما يعرفوش هو هذا. وان شاء الله دابا انا غنحط لكم التليفون ديالو. عاري واحد كارت فيزيت كاينه تما في ساشيه خديتها من عنده باش نعطيها لخواتاتي هكا المتتبعات ديالي. خلاك صورتي الداخل؟ لا حقا بالنسبه للاخوات اللي يصورين ما كيخليش الناس يصوروا لحقاش اصلا كاينين العيالات وما غاديش درت معاه دابا وقلت لي عندي قناه في اليوتيوب غنحط الكارت فيزيت ديالك. الناس قال لي ماشي مشكل. ها هي الكارت فيزيت ديالو. غنحاول نقص لكم الضوء باش المهم ها انتم كتشوفوا هاد التليفون ديالو. ها انتم راه هو مركز بوكو لتقويم العمود الفقري، الحجامه، علاج الم الظهر والحوض، علاج اعوجاج العمود الفقري يعني بحال الشكل ديالي انايا. كيقوم لي العمود الفقري، علاج الم العنق والراس، علاج الم المفاصل والعضلات، علاج الم الغضاريف والانزلاق الفقري. رقم التليفون ديالو هو هذا. عنده الفيكس 05 22 57 65 87. التليفون ديالو بورطابل 06 64 05 55 20. راه انا غنحاول نكتب لكم التليفون ديالو هنا في الفيديو. مهم الادريسه ديالو هي الشطر 1 الرقم 2794 عمران الهراويين الدار البيضاء. المهم هو هذا. المهم انا كنحاول نجيب لكم الافاده خواتاتي يعني واخا السيد راه يعني انا لا علاقه ليا به ما كنعرفوش ولكن حاولت نجيب لكم الافاده داكشي من التجربه ديالي الخاصه. وحاجه وحده علي نصحني قال لي زريعه ديال الشيا كديريها حسوه. نديرها مثلا في الصباح ونشربها. صراحه قالك مفيده بزاف للعضلات صراحه زوينه بزاف. وقال لي خاصك تحيدي الملحه نقصي في الملحه فهمتي. ان شاء الله غادي نقص الملحه. وقال لي باش قلت لي واش نقدر ندير الرياضه قال لي لا ما تقدريش ديري الرياضه اللي تكون صعيبه. قال لي بحال تجري بشويه ما تجريش مثلا ديك لا فورس وداك الشيء. وكاينين شي حركات ما نقدرش نديرهم. قلت لي على الحمام حيت انا اصلا الحمام ما كنقدرش نستحملو. هما ديك نصائح ياخذوا الاخوات معايا. قال لك الحمام سيدي قال لك هو اصلا ما مزيانش للناس اللي عندهم البروده فهمتي. قال لك الحمام ماشي صحي. المهم بحال هكا نبقى نمشي ليه مره في سميتو ضروري راك عارف نمشي للوسط ما نمشيش للداخل. انا اصلا ما كنعومش في الداخل. المهم هذه هي الطريق. راه هنا فين كيحط الطاكسي هنا
في هذا الطريق هذا الشارع هذا هانتوما كتشوفوا الشارع ياك، وهنا كاينه قصريه الهراويين كتشوفوا هكا. المهم غير صبروا على حساب الشمس. وهذا هو المحل ديالو، شفتوه؟ انا غنكبر لكم باش تشوفوا المحل ديالو. هذا هو المحل ديالو اللي بالخضر، راه هو غتجيو مقصدين هنا. وعيطوا في التليفون، عيطوا لي في التليفون اخواتاتي باش تاخذوا النوبه ديالكم، لحقاش دابا شحال من وحده جات وراه ما دخلاتش، راه باقا ما دخلاتش. المهم باش ما تمحنوش، حيت هو كيحبس مع 4:30. المهم غنجي واحده قصه الهراويين. والمدار راه هو فين. ها اللي جيتي اللي تلفاتت صراحه قصريه الهراويين وتسول. تسول شي وريلك. المهم انا نعت ليهم فين باش يجيو ديريكت. المهم شفتوا اخواتاتي رانا وريتكم المحل ديال السيد. صافي دابا رانا عيانه، غادي نمشيو ناخذوا الطوبيس ياك علي. راه الطوبيس الطوبيس راه كاين غير هنا، غناخذوه فوق هذيك العماره راه البلاصه. راه العماره غناخذوه تما، غناخذوا الطوبيس في الطوبيس باش ما تبقاش عندنا قضيه غاليه. 68 97 باش يوصلنا 97 باش يوصلنا حتى الاناسي. صافي اخوتي حبابي، انا وريتكم المحل. اللي مريضه الله يشافيها، واللي بغات تعالج تجي عنده، وان شاء الله يكون خير. ودعيو معايا دعيو ديال الخير. وريهم لي الطوبيس منين جاي. ربح علينا الطوبيس، خلصوا علينا فلوس ديكس. المهم اللي مريض الله يشافيه، واللي جات عنده تعالجات وحست راسها بخير، دعي معايا دعوه ديال الخير. حنا في القناه والله حتى كناخذوا دعاوي الخير احسن من كل شيء. المهم اخوتي خواتاتي غنقول لكم هنا السلام عليكم. يلا غنمشي عرفتوا مع الطوبيس مع التسخسيق، غنخونوا لي الطريق ياكم مع يلا عيانه ما غنقدر ندير لهم حتى حاجه. علي والله حتى ما غندير لكم حتى حاجه. عرفتي شنو مدقد باغا نمشي غنعس، باغا نمشي بلاتي غنعس. المهم غنقول لكم هنا السلام عليكم. علي راه دنياني راه يديبانيني وديباني الدراري ياك علي. لا والله تعالي ديبانيني راه عمر لهم اتاي وديباني لهم. المهم اخوتي خواتاتي غنقول لكم هنا بسلام عليكم، والى فيديو اخر ان شاء الله. كنحبكم، سلامه.